تنبئ بالمعاني الصادقة للشهادة ولنكران الذات، وتتويجا لدرب كفاحي قطعه من قبل أخوتهم الشهداء الخمسة والكثيرون من آل الحكيم الكرام، سائرين على تكفح لا شيء قطعهم سائرين على درب جدهم الأكبر. إذن فأنت تنشاشي بشاش الحب وتحلسي بكلما كان الفؤاد كما انتسي. لا معلش قولها تاني. لا والله ما أنا معدي. تنبئ بالمعاني الصادقة للشهادة ولنكران الذات، وتتويجا لدرب كفاحي قطعه من قبل أخوتهم الشهداء الخمسة والكثيرون من آل الحكيم الكرام، سائرين على تكفح سن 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 دن. انت بتقول ايه سن سن دن وايه اللي بتقوله ده؟ سن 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 دن ايه دي؟ مش فاهمها انا دي. قطعهم سائرين على والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة وعمال يقول لي ده صحيح يا جدع. انت سمعت ليه يا منصور؟ اه ده هو اللي ده صحيح بقى. زي ما هو انت قلت ايه انت ولا عملت ايه انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ قطعهم سائرين على قاعد يقول الكلام اللي احنا مش عارفين نقوله كده ولا حاجه يا جدع. مش منه اي حاجه. ده هو قالها. وانت انت مش كنت معانا هنا ولا رحت فين انت ولا ايه اللي وداك؟ سائرين على تكفح سائر. بتقول ايه يا ابني انت؟ البتاعة اللي انت عملتها دي مش علينا. قول كده البتاعة اللي انت عملتها دي كده. سائرين على تكفح سائر. قولها انا عارفها. بس قول انا عارف انا البتاعة دي كده. قطعهم سائرين يا نهار اسود ما بيجمعش.